وحضوركم يفتح للفرح أبواب. إن حبكم باق في الأعماق، وحضوركم يفتح للفرح أبواب. احتفالا بزفاف أخوينا عيد وحامد أبناء عبيد بن نمش المضيبري، بارك الله لهم وجمع بينهم بالخير والمودة. يضرب الليل أطنابه ويفتح الفرح أبوابه، ويعجز اللسان ويقصر البيان، ولا يدري ما يكتب البنان. وبالقرآن نبتدي ونهتدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أما الآن فمع الشعر ومع قصيدة ترحيبية للشاعر المبدع مفلح الميش، فليتفضل مشكورا. سلام يا صلع عيال عبيد، يا صلها الجاه والديني، سلام مثل المطر ويزيد، الغلافها الصافية الزيني، العود الأزرق على التحديد، ينساق يم العزيزيني، يستاهل محصل التمجيد، حمد ولد مو في يديني، مبروك الحامد واخونا عيد، بالمرجله ناس وافيني، من شاكم جيت انا من بعيد، كله علشان غاليني، احفاد من لا رمى بتسديد، اصابته بالشراييني، تشهد لها الخيل ويض البيد، والسيف يوم لكاويني، العبد بالمعركة الصنديد، من ناس بالطيب ضاريني، انشدها للطيب والتوحيد، تلقى فعول الشجيعيني، نمش وعبيد ونمش والعبد جاب عبيد، شجعان بالطيب غازيني، يوم الزمن يا عرب زهيد، من الرجال الكريميني، واختامها باخر القصيد على النبي المسلمين. أما الآن فمع الشاعر سلمان مسلم المضيبري فليتفضل. السلام عليكم وبارك لإخواني، أقول ألف مبروك، ويستاهلون أكثر من القصيد ويعذرونا، ترى الشوف وسط والقراية وسط، لو غلطت اعذروني يا الربع. يا مرحبا في حفلة عيال خالي حامد وعيد عيال من يكرم الضيف. يا مرحبا وعداد اول خيالي، وعداد من تنشل بزون المراديف. يا مرحبا وعداد نور خيالي، وعداد ما تنشل بزون المراديف. عبيد ذكره كل ما جاء مجالي، قالوا نعم ما هي علوم وسواليف. عبيد ذكره كل ما جاء مجالي، قالوا نعم ما هي علوم وسواليف. وابوه قبله يوم وقت القتالي، يعجبك لمن اعتزى واخذ السيف. وابوه قبله يوم وقت القتالي، يعجبك لمن اعتزى واخذ السيف. عساه بالجنة كريم السبالي، العبد معروف ما يحتاج تعريف. وسلامتكم من المعذره وعذرونا على القصور. أما الآن فمع الشاعر الكبير جمعان خلف المضيفي فليتفضل. الشريفين سلمان بن عبد العزيز، تسمعون في صوتي. حنا ننام عين سلمان ما تنام، حنا ننام عين سلمان ما تنام، عزيلنا وعزيل الأسلام لولاه رحنا بين ظالم وظلام، واللي تخطى يمنا يا. مفلح النميش الرشيدي، وسلامتكم. أما الآن فمع الشاعر الكبير جمعان خلف الرشيدي فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بخير جميع. أبارك لنجوم هذه الليلة وأتمنى لهم حياة زوجية سعيدة، ولا يفوتني إلا أن أبارك للحضور بمناسبة عيد الفطر السعيد، أعادها الله علينا بالخير واليمن والبركات. سلام مني يشمل الحاضرين، أعم فيها أهل الحفل والمسايير، وأخص فيها اللي دعانا وجينا مساعد الوافي زبون المخاسير. مني لكم شعر وشعور ثمينة، وسلامنا أحلى من حليب المصاغير، وازكى من الريحان والياسمينة، وخف والطف من حديث الغنادير. شعر يبوح بها الشعور الدفينة، مضمون اخلاص ومحبة وتقدير. ويا مساعد من اجلك ولاجلك علينا، ولنا الشرف وزيارتك عندنا غير. في حفلة اخوانك حضرنا ووفينا، من قابل الطيب بكثر المعاذير. في حفلة اخوانك حضرنا ووفينا، من قابل الطيب بكثر المعاذير. يا ابن عبيد لك محقوق علينا، الله يجملنا بكم يا المناعير. يا عيال عود فيه دنيا ودينا، حكيم راي من اهل الدين والخير. ابن نمش من ترثة الطيبين، طويل باع وطايل بلا شابير. شيخنا اللي من ينصاه درع حصينة، له وقفت فيها الفرح والتباشير. مرحوم يا من عقب الغانمين، رحل وفي وكره حرار المواتير. واليوم جينا والفرح يحتوينا، نشارك الافراح بين الجماهير. ومبروك يا حامد وعيد الامينه، الله يديم افراحكم بالتياسير وسلامه الجميع. أما الآن فمع الشاعر البرزي منصور فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير، وشي بارك للعريسين واقول ألف مبروك. مرحبا ترحيب، مرحبا ترحيب مثل النور جلاي الظلامي، بالضيوف اللي لفوا لاجل الحفل من كل ديره. مرحبا عدد ما حول من المنشغه ما يعد ما صدت قبايل عبس غزوات المغيره. مرحبا عداد ما حول من المنشأ غمامي وعد ما صدت قبايل عبس غزوات المغيرة. جيت أشارك في حفل ربع رفيعنا المقامي، شاعر الوقت لبيوت الشعر في عرف وبصيرة، ما على الوقفة ملام ولا على شعري ملام. إذا كتبت الشعر بأهل الطيب تنقاد المسيرة. ما على شعري ملام ولا على الوقفة ملامي، لا كتبت الشعر بأهل الطيب تنقاد المسيرة. دامت الأفراح يا حامد لكم في كل عامي، أنت من ربع تحوش الطيب بعلوم كثيرة. ويا عسى مبروك لك يا عيد وأهدي لك سلامي، والله أنك عن علوم الطيب ما يدينك قصيرة. يا عسى مبروك يا حامد لكم في كل عام، والله انك عن علوم الطيب ما يدينك قصيره. يا حفيد اللي نهار الكون عوق للخصام، احتمل وقفه وصد القوم في غيبه قصيره. يا حفيد اللي نهار الكون عوق للخصام، احتمل وقفه وعاد القوم في غيبة قصيرة. يوم هاك الوقت لا يوجد يا طول علامي، كل رجل من فعل يمناه يعرف وش مصيره. يوم هاك الوقت لا يوجد يا طول علامي، كل رجل من فعل يمناه يعرف وش مصيره. من بني ما ضرب فعل الطيب من ضمن الاسامي، في لياليها القدام وفي ليالينا الاخيره. فعلنا بين العرب معروف في شرق وشام، ومن جحدنا والله انه خارج حدود الجزيره. فعلنا معروف ما بين العرب شرق وشامي، ومن جحدنا والله إن خارج حدود الجزيرة. الدخيل اللي يزبنا يعلم الله ما يضامي، والعدو اللي يطغى نرضيه بسيوف شطيرة. والختام وانتهى مدح الرجال وباقنا القاف الختام. يا صلاة الله على اللي سيد الخلق والذيرة، وسلامتكم. مع الشاعر. جميل مساعد المضيبري فليتفضل. مساكم الله بالخير جميعا ان شاء الله. اولا ابارك لاخوي حامد، والله يبارك لهم ان شاء الله ويجمعهم بخير. كل سنة وانتم طيبين ومن العايدين الفايزين. يقول: من دون ربعي هينة الصعيبات، والصعب سهل وطاب ليلة الثقيلة، والشاعر اللي ما يجيب الجزيلات احسن له من الشعر عن الرحيله. وانا اليوم اني رقيت الطويلات اجيبها جزرة ولا احتاج حيله. القصيدة المناسبة: شاعر عدى على راس الطويلة، قانص جزله ولا جاب الرديه، من شمال وابتدى مشوارها واعلن حصيله، ثم هيجا بالحونه السامرية، من شمال المملكة مسراه ليلة، ايه غني الحروف الابجدية. نمدح اللي يستحقون الجزيلة، ربعي اللي نحتم الموقف سويه، ثابتين اهل الشرف واهل الفضيلة، من كرمهم ما يمنون العطية، والثناء للكفو فعلا يستوي له حامد بن عبيد ابو الكف الندية. والثناء للكفو فعلا يستوي له حامد بن عبيد ابو الكف الندية، حامد بن عبيد كساب الجميلة، ريف ربعه صاين عهد الخويه، من مضابرة الوفا نعم القبيلة، من مضابرة الوفا نعم القبيلة، من سلالة عز والنيران حيه، سقم عين للعدو وانت الدليله، من ربوع تارد حياض المنية، من بني عبس العريبه، من بني عبس العريقه والاصيله، طيبين وطيبنا عز وحميه، ما نقص قدره ولا بنه وهيله، عالي شانك من النير وطميه، قالها اللي من يشيلون الثقيلة، فزعه المضيوم وفزعه المضيوم عزومة قوية، قالها اللي من يشيلون الثقيلة، فزعه المضيوم وعزومه قوية، من زمان الجوع والنهب وقبيله، عايشين بعز وانفوسنا غنية، والسلام ختام والغاية وسيلة، يا مقابيس الوغاية الصيرميه، يا مقابيس الوغاية الصيرميه. سامحونا على القصور، وحامد يستاهل اكثر من شيء هذا. وجه. أما الآن فمع الشاعر فالح راشد المضيبري فليتفضل. يا مرحبا عند أهل الطيب والجود، أهل الفعول اللي تزيد ابتهاجي، أقولها والعلم مثني ومردود، أهل الوفا والطيب فخري وتاجي. أقولها والعلم مثني ومردود، أهل الوفا والطيب فخري وتاجي، عيال شيخ أنصار للعلم مردود، عبيد بن نمش طريق الحجاجي. عيال شيخ أنصار للعلم مردود، عبيد بن نمش طريق الحجاجي، يلا عساه بجنة الخلد موجود، اطلبك يا علام كل اندراجي. يلا عساه بجنة الخلد موجود، اطلبك يا علام كل اندراجي، عبيد عقب له صناديد وفهود، هذا الكلام اللي عبيد عقب له صناديد وفهود، خذ الكلام اللي ما هي، هذا كلام الصدق ما هي مناجي، اقولها والعلم مثني ومسنود، في مدح شرواكم يطيب المزاج، وسلامتكم على الله. أما الآن فمع الشاعر مشعل منصور المضيبري فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سعد الله مساكم جميعا. أبارك لأبن الشيخ عبيد على زواجهم اللي هو حامد وعايد وعيد، اللهم اجعلها، أتمنى لهم حياة سعيدة زوجية بإذن الله. يقول: هلا باسمه، هلا الطالة، هلا الفزعة، هلا الميقاف، هلا باسم الرجال اللي تشرفني مواقفها، أقوله بالنيابة باسم ربعي والقلوب انظار زحازيح الرجال اللي تشرفني واشرفها. أقوله بالنيابة باسم ربعي والقلوب انظار زحازيح الرجال اللي تشرفني واشرفها، بني مضبر مقابيس الوغى اللي فعلها ينشاف على وضح النقا وامجادها تكتب صحايفها. هل المجد التليد اللي رقى فيهم على المشراف، رجال كل ما عاينت للقمة تشوفها، بهم خوفت الشجيع اللي مع مرخاف، رجال غير خلاق خلقها ما يخوفها. هلا الكفاه مخوفت الشجيع اللي مع مرخاف، رجال غير خلاق خلقها ما يخوفها. ليجاه الدخيل اللي يدور له ذرى والحاف، لقى في بيوتهم بشت عن الخوف يتلحفها، ويروح الخوف كنا ما عليه من الزمان خلاف، ويعيش براحته ما يقدر كيف يوصفها. يروح الخوف كنا ما عليه من الزمان خلاف، ويعيش براحته ما بعارف كيف اوصفها. واكرر مرحبا في كل بيت وكل حرف وقاف، وصلواتي على افضل عباد الله واشرفها، وسلامتكم. واما الان فمع الشاعر مرشد عيد بن صقعان فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. أبارك لإخواني حامد وعيد على زواجهم، الله يوفقنا وياهم وتوفيق مبارك. أما المشاركة يقول: يا مرحبا بالضيوف وكل رجالي، يا مرحبا بالضيوف وكل رجالي، ترحيب تنفيري يا للعيد نهديها، يوم عايد دعاني عبر جوالي، حفلة اخواني حضرناها ونحييها. يوم عايد دعاني عبر جوالي، حفلة عيال حضرناها ونحييها، قلنا القصيد وتخيرنا بالامثال، مثايل من جديد لسان راعيها، وفتحت باب القصيد ولا تهيال، يلا نوادر بيوت جيت اغنيها. وفتحت باب القصيد ولا تهيالي، الا نوادر بيوت جيت اغنيها، عيال عود خذوا بالطيب من زالي، حمولة صور التاريخ ماضيها، مضابره والصحيح يعد ويقال ان اهل الطيب ما تنسى من باديها. مضابره والصحيح يعد ويقالي ان اهل الطيب ما تنسى من باديها. وقبل اختتام القصيدة عند اقوالي نصايح من سمعها لا يخليها، نصايح من سمعها لا يخليها، يا عيال الامة مكرر بالنبل عالي، النار ما تحرق الا رجل واطيها. يا عيال الامة مكرر بالنبل عالي، النار ما تحرق الا رجل واطيها. يا ربعنا والتهاون صار موالي، يمر وقت الصلاة ولا نصليها. يا ربعنا والتهاون صار موالي، يمر وقت الصلاة ولا نصليها، كم من قريب علينا صار نزالي، في حفرة ما حسب الحساب تاليها. كم من قريب علينا صار نزالي، في حفرة ما حسب الحساب تاليها. دنيا وراها الزوال بكل الأحوال، ما باقي إلا عظيم العرش وليها، لكن خلوا هدفكم طاعة الوالي، سبحان من يعلم الدنيا وما فيها. سلامتك. أما الآن فمع الشاعر معتاد صنيتان الداموك فليتفضل. مساكم الله بالخير. مشاركتي هذه الليلة أول أقول للفرسان الليلة أخوي حامد وأخوي عيد، أقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. ومشاركتي الثانية بهذه الليلة في قبيلة بني رشيد في وقفتهم المشرفة بجانب ابنهم سجين ينبع حسين علي ابن صنهات الداموكي الرشيدي، التي لن يتخلون عنه في هذه الوقفة والمشاركة عامة وخاصة لقبيلة بني رشيد. بديت باسم اللي خلق كل الأجيال، سبحان من يعلم بغيب الليالي. بديت باسم اللي خلق كل الأجيال، سبحان من يعلم بغيب الليالي. الله عظيم الشان في كل الأحوال، رب من المنشأ يسوق الخيالي، وسلام يا أهل الطيب وفينا الأفعال، أهل الفعول الطيبات الجزالي، أهل الشرف من فوق عجلات الأزوال، أفعالهم تعرف نهار القتال، بني رشيد مطوعة كل من عال، فزعته مثل الجبال الطوال، في مدحهم يزين جزلات الأمثال، يا روس ربعي محتمين التوالي، الطيب فيهم والوفاء يشرح البال، وفيكم طناخ الطيب أول وتالي، خيال فيكم عن 80 خيال، عبس الشرف عبس الرجال الجبالي، يا ما دفعتوا من كثيرات الأموال، من دون راس حسين شلتم ثقالي، لعيون من ينخى عريبين الأجيال، وجونا على النخوة جميع الرجال، وافين يا ربيع على كل الأشكال، وحسين يشكركم صحيح قالي، الله يبيض وجه سمحين الأقبار، يا روس ربعي يا كرام اسبالي، أشهد شهادة كلمة الحق تنقال، ومقداركم والله على الرأس عالي، وصلاة ربي عد ما الهمال، على عظيم على النبي، على نبي الله عظيم المجالي. وسلامتكم، واسمحوا لي عن المشاركة بهذه الليلة، وجزاه الله بني رشيد خير، ووقفتهم والله أنا مشرفة، وأنا قصرت بحقهم، ولكن لهم عندي وهم والقبائل المشاركة معهم، تسمعون إن شاء الله عن قريب. أما الآن فمع الشاعر عواض سعد المري يلقيها نيابة عنه المنشد المبدع فهد سيارة المضيبري، فليتفضل مشكورا. سلام يا شجعان دربين الأيمان، يا حرار غير الله ما حد حكمها، يا عيال عمي يا سلايلك حيلان، يلي على القمة يرفرف علمها، على علو المجد من ماضى الأزمان، من هيبة عداها غصب تحترمها، كم شيخ قدم شيوخهم طاح منهان، والطواع عصمان الشوارب قدمها، يوم الجهل ومصفق الروس لالان، نطع على خشوم العدا ونهزمها، سبعة الحرة مع سبعة أبان، نعم الرجال اللي عزيزة قيمها، مضابرة من عبس والفعل برهان، سجل لها التاريخ رسمة قلمها، واليوم في حكم الشريعة سلمان، آل سعود وحيمن وحكمها، وارجو السموحة كان بالقول نقصان، كل القبايل فعلها من شيمها، واختمها يا الله يا رب الأكوان، توفق العرسان عزة كرمها، واختمها يا الله يا رب الأكوان، توفق العرسان عزة كرمها. كما نشكر منتدى المضابرة على التغطية، قيادة الإعلامي سالم مرزوق المضيبري، وهي منقولة بالصوت والصورة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.